We're inside the capital city of terrorist sect ISIS, Al-Raqqa in northern Syria. Here the women only have the right to obey and bear children. But two brave Syrian women inside the occupied city filmed on behalf of Expressen using hidden cameras. They know they will be stoned to death if they are exposed, but they want the world to know what their lives are like. Omran and Mohammed, two veiled women, move about the city, covered up and protected by their niqabs. It is late winter and the shops are open, but the city has an air of fear about it. A woman's uncovered face is punishable, even if it's just on the front of a packet of hair dye. شو هاي ليش مشخبط عليها؟ يعني هاي انتم مغطينها يعني؟ ايوه كلها هي صايرة؟ المرأة بتحب يعني انه يكون وجهها مبين وظاهر يعني فنحن فقدنا هالشيء، فقدنا الأنوثة. Al-Raqqa fell in 2014 towards the end of the summer. Since then, the city has been governed by medieval methods. The worst affected are the women. They're not allowed out on their own. They must be accompanied by another woman or a male guardian. They are not allowed to work, go to school, or go to university. They have been stripped of all rights. In the taxi, an anthem is playing on the radio. It praises the highest leader of the ISIS, Abu Bakr al-Baghdadi. حسب يعني 30 جلدة شوفير 30 جلدة؟ لا ليش نجلد الشوفير 30 جلدة؟ ليش تشيل المرة لحالها؟ إذا شلت المرة لحالها؟ لا والله 30 جلدة بتنحجز السيارة وهي زادنا فلساتي يتحجز. يعني مرة فسروا لي حد صاروك لباس على بنتك؟ اي والله وهي صراحة الهوش على وجهها عمر واللي بدها بتجيبها نجلدها والحديث جدا بده يجلدها؟ ايه قلت له انا مو قال لي قلت له انا اضربها انت ما تقدر ما تجي لك بيتها قال له قلت له كسرني خارج قلت له كسرني ما تجي لك يا بنت ضربتها ما تضربها انت. Omran and Mohammed lived in Al-Raqqa when ISIS stormed the city. Since then, they have lived under the oppression of the terrorist group. They have witnessed murder and torture. أول مرة يعني إني بشوف إعدام يعني قدامي وهاي نزلت حاولت إنه يعني الفضول بيصير عند الإنسان إنه إلا يتفرج إلا هاي حاولت إني أشوف شفتهم حاطينه للشاب هو عسكري شفتهم حاطين السكاكين هيك وفي منهم صافين ولابسين أسود هذول هن اللي بدهم يعدموه يعني يعدموه يعني شيء 4-5 بيكونوا هن بيضربوا 4-5 رصاصات من كل واحد بيموت بعدها بيقطعوا راسه هيك. أنا حاولت إني أطلع ما حسنت بيعدمون برصاص وبيرجعوا بيمثلوا جثثهم بيقطعوا الراس وبيحطوه على السياخ تبعات الحدائق أو بيحطوا الجثة على الطريق وبيأمروا السيارات إنه
بتمرق من فوقها لحتى ما بيبقى من الجثة شيء، بتصير الجثة هيك يعني مع الأرض، بيبقى بس اللباس منها. الشيء العجيب حتى كل الناس بشكل عام تنتبه على هذا الشيء، إنه الواحد يعني هيك بيطلع إنه هذا عم يموت وحاطين سكين على رقبته أو حاطين الرصاص براسه وهو هيك بارك وما بيتحرك ولا بيتنفس ولا بتحسوا إنه خايف، ولا يعني كأني ميت قبل ما بيذبحوا. هذا دوار النعيم اللي كانوا حاطينه غطس فيه. ايه ام عمران، انا كنت حابه اسالك يعني انه هالمنطقه ايش تعني، يعني انت لما تشوفينها شو تحسين؟ بالخوف بالرعب صارت. طبعا ما يحكوا شو جرم المرأة، بس بده يحطوها يرجموها، جابوا العالم عليهم، جابوا مغلاب الأحجار. أول ما ينزل الوالي يضربها حجرة. الوالي هو اللي بدأ بالرجم. ايه، إذا ما ضرب الوالي ما حدا يضرب، بس ضرب الوالي بعدين بتبلش العناصر تضرب برا. This was the location of the famous Уваис al-Karni mosque. But the shrine is gone. All that remains are these piles of rubble. ما بقى منه شيء. ما بقى منه شيء، دمروا دمار كامل للمقام. طبعا هاي الكنيسة صارت الشرطة الإسلامية الغسل المركزي. The most brutal ISIS members are foreigners. ISIS have their own police force, their own intelligence service and other authorities, like the religious police, Hisbah. Hisbah's job is to patrol the streets and make sure people live according to Sharia law. بالحسبة في نساء أجنبيات من يعني أوروبيات، لهم مركزهم أعلى من السوريات اللي بالحسبة معهم. يعني مثلا أنا أكون ماشية بالشارع لابسة كعب عالي أو لابسة شيء ملون أو يعني مطالعة عيوني، هي بتجي طبعا تكون مسلحة هي ولابسة لباسهم الكامل وبتسحبني بتحطني بالسيارة. This is the Thieves District. The city's wealthy residents lived here before ISIS arrived. The apartments have now been taken over by foreign ISIS terrorists. هناك عند الجامع مساكن كثيرة يسكنونها المهاجرين، كلها مساكن بيوت شقق. قبل سيطرة التمرير كان يسكنها أهاليها وأصحاب المنازل، ولكن هجروهم وقتلوا من قتلوه وشردوا من شردوا واستولوا عليه. فهاي البيوت لأنها فخمة شو كانوا بيساووا؟ هاي الأجانب سيطروا عليها وبركوا فيها هن المهاجرين اللي بيجوا من برا، من كازاخستان، من أفغانستان، سعوديين، أوروبيين من فرنسا، ما في بلد وما في منا أجانب. نسبة السعوديين، المصريين وتونس، يعني بس الأكثر السعوديين. ISIS practice the most brutal form of Sharia. They crucify people, take their enemies' women as sex slaves, punish men and women by flogging them on the streets and in public squares, and they behead their prisoners. مرة رموا شاب قال إنه لوطي هذا الشاب، أخذوه عملوا له دورة شرعية و15 يوم وحفظوه جزء من القرآن، أو بعده أخذوه وقالوا يعني للعالم إنه هذا تهمته إنه لوطي وراح نقيم عليه الحد، فحطوه على السطح. حتى يعني إنه وقت إجت العالم التمت صاحوا هن كلمة، قالوا إنه ما حدا يكبر ولا حدا بيصور لأنه هو مسلم. Omran and Mohammed have dreamt of fleeing for a long time, but they had to stay to save a pregnant friend from certain death.
Extramarital relations are punishable by stoning. لأنه السبب الأول إنه ما فيها تكفي الحمل، رح يسألوها مثلا لما نتولد مين أبوه لهالطفل، شو رح تقول لهم، فأكيد رح يرجموها. والسبب الثاني ما في حدا يعني يجهض لها، يعني أطباء أو هيك شيء ما في حدا بيجهض لها، لهيك اضطرينا إنه نأمن لها دواء لحتى تجهض الطفل. But ISIS is now weaker than before. Several thousand members, maybe as many as 20,000, have been killed in combat. In a short space of time, the terror organization has lost more than 30% of the area it controlled a year ago. Now ISIS members are fleeing the battlefield using fake identity documents. لا روح كمل هنا في ضرب وفي مشاكل لازم نضل هنا. لسه لماذا العالم هنا كلها مثل آخر فترة اشتد الضرب وكثف الطيران، يعني الضرب زيادة على المحافظة وعلى المقرات. فالأجانب كلهم كانوا عم يعملوا حواجز طيارة، وشو بيساووا؟ بياخذوا الهواية من المدنية بيصادروها. ليش بيصادروها؟ بيصادروها ليهربوا فيها لبرات تركيا. It's been 2 years since ISIS occupied Al-Raqqa. Mohammed and Omran say that it feels like the terrorists have deprived them of life itself. اشتاق لأنه اشلح النقاب وهالسواد اللي علينا ونلبس مثل ما كنا نلبس ونمشي بالشوارع بدون خوف، بدون ما نشوف منظر السلاح ومنظر الأجانب اللي تغونن وشكلهم بيرعب. يعني بمشي براحتي، بشتري اللي بدي إياه، بمشي لحالي يعني بحريتي، مو لازم يكون في محرم معي كأني مرافق إلي أو مراقب علي. ما في شيء بحريتك.